أخيرا ابتدينا نشوف أول مجموعة شاشات تلفزيون من موديلات 2021 اللي وصلت للسوق المصري، زي ال جي يو بي 81 اللي هتكلم عنها في فيديو النهاردة، ويو بي 77 ويو بي 75، ومجموعة شاشات من فئة النانو سيل، بالإضافة لمجموعة الشاشات اللي نزلت من سامسونج زي الكيو 70A اللي اتكلمت عنها في الفيديو اللي فات. لكن لسه مفيش شاشات جديدة من سوني أو توشيبا أو تي سي ال وقت نشر الفيديو، ودول يمكن أهم وأفضل 5 ماركات لشاشات التلفزيون بهتم بيهم. والفيديو ده هيكون مخصص لليو بي 81 وإيه الجديد فيها، وهل فرق الفلوس بينها وبين اليو ان 7440 المشابهة ليها من موديلات 2020 يستاهل فعلا فرق الفلوس الزيادة اللي هتدفع فيها ولا لأ. فتابع معايا الفيديو علشان فيه معلومات مهمة ومفيدة كتير، ويلا بينا نبدأ. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من اشرف تيك توك. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكون كلكم كويسين وبخير ان شاء الله، وكل سنه وانتم طيبين طبعا بمناسبه شهر رمضان الكريم. واخيرا شاشات التلفزيون الجديده ل 2021 ابتدت توصل للاسواق، ويمكن لسه مش كل الموديلات الجديده وصلت للسوق المصري والجلف اريا، ولكنها ابتدت تنتشر اكتر في السوق الامريكي والاوروبي، وقريب جدا هنبتدي نشوفها في اسواقنا في الدوله العربيه. وان شاء الله هعمل فيديوهات ومراجعات لكل الشاشات الجديده. فياريت لو لسه ما كنتش اشتركت في القناه انك تشترك وتدوس على زرار السبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصل لك كل جديد من فيديوهات القناه. شاشة ال جي يو بي 81 من ضمن مجموعة الشاشات الجديدة اللي لسه واصلة للسوق المصري وقت نشر الفيديو زي ما قلت في البداية. ويو بي 81 اختصار لرقم الموديل الكامل يو بي 8150 بي في بي، وهي من فئة شاشات ال 4K Ultra HD، لأن شاشات ال جي متقسمة لفئة 4K Ultra HD ودي الفئة الاقتصادية والأرخص سعرا، وفئة 4K نانو سيل اللي بتزيد عليها في بعض المميزات والسعر طبعا، والفئة الجديدة اللي لسه ظاهرة السنة دي ولسه هنشوفها وهي الكيو نيد ميني ليد، ودي الفئة اللي بتستخدم أحدث تكنولوجي للإضاءة الخلفية باستخدام الميني ليد بالإضافة لاستخدام فلتر النانو سيل، وفئة ال 4K أوليد، ودي أعلى وأفضل فئة اللي بتتميز وتتألق فيها شركة ال جي وبتنافس بيها شركات كتير وطبعا أغلاهم سعر. لكن ايه الجديد في يو بي 81 السنة دي وايه اللي بيميزها عن موديل السنة اللي فاتت اليو ان 7440؟ فده اللي هتعرفه دلوقتي، وهبتدي الاختلافات بينهم بالمقاسات المتاحة من الشاشتين. وهنلاقي ان اليو بي 81 متوفرة بمقاسات 50 و55 و65 بوصة، وسعر مقاس ال 55 بوصة 11800 جنيه مصري على موقع ال جي، يعني في حدود 2800 ريال سعودي او 700 دولار. اما موديل يو ان 7440 متوفر بمقاسات 55 و65 بوصة فقط، وسعر مقاس ال 55 بوصة 9700 جنيه، يعني فرق السعر بينهم 2100 جنيه. وبرضه الاسعار بتكون وقت نشر الفيديو ممكن جدا انها تتغير بعد كده. وبالنسبة للتصميم الخارجي للشاشتين فهنلاقي ان موديل اليو بي 81 تصميمها الخارجي بقى مختلف كليا عن تصميم السنة اللي فاتت اليو ان 7440، وبقى افضل بكتير، بمعنى ان البيزلز او حواف الشاشة الخارجية بقت ارفع وشكلها اشيك فبتدي لك مجال اوسع للرؤية. كمان تخانة الشاشة نفسها بقت ارفع بكتير من السنة اللي فاتت، وتصميم الاستاند الدائري بقى مضغوط اكتر وحجمه اصغر شوية، فبالتالي هيديلك مساحة اوسع على الترابيزة علشان لو عايز تحط قدامها ساوند بار مثلا يكون فيه مساحة كافية. وكمان الستاند الدائري بيديلك إمكانية إنك تحط الشاشة على ترابيزة عرضها أقل شوية من عرض الشاشة. يعني بشكل عام اليو بي 81 تصميمها بقى أرق وأشيك من تصميم السنة اللي فاتت، ودي أول نقطة تميز بين الموديلين. ولو بصينا على تصميم ظهر الشاشة فشكله بقى أبسط أكتر ومتوافق بشكل أكبر مع حوامل الشاشة الأكثر رفعا. لو هتعلق الشاشة على الحائط فما بقاش فيه البروز اللي في الظهر علشان يقلل المسافة بينها وما بين الحيطة، وكل دي حاجات بتديلك في النهاية شكل أشيك للمكان لو ديكور البيت كان من أهم أولوياتك. وهنلاقي برضو بعض الاختلافات في أماكن مداخل الوصلات، فالشاشتين فيهم 3 مداخل HDMI 2، مدخلين في الجنب ومدخل في الظهر. لكن الجديد السنة دي إن بقى فيهم مدخل HDMI eARC، وده تطوير مهم عن السنة اللي فاتت لأنه كان مدخل ARC بس. والاي ارك هو الجيل الاحدث من مداخل ال HDMI اللي بيدعم نقل الصوت للمسرح المنزلي بسرعات وباندويث اعلى، وده هتستفيد منه في انك دلوقتي تقدر تنقل اشارات الصوت المحيطي الدولبي اتموس للمسرح المنزلي لو كنت بتتفرج على فيلم من DVD او من ستريمينج سيرفيس زي نتفليكس. وهي ميزة مهمة جدا برضو، ولكن سماعات الشاشة نفسها لا تدعم الدولبي اتموس زي الموديلات اللي من الفئة الاعلى. ولو عايز معلومات اكتر عن طريقة توصيل المسرح المنزلي بالشاشة ممكن تشوف فيديو الفرق بين ال HDMI ARC و eARC.
بالاضافه لمدخلين USB، مدخل في الجنب ومدخل في الظهر في الشاشتين. والجديد السنه دي برضو ان الشاشه بتيجي بمدخلين الارضي الانالوج والديجيتال او الريسيفر الداخلي، ولكن مكانهم اتنقل في الجنب بدل الظهر. وعموما المداخل اللي في جنب الشاشه بتكون اسهل في الاستخدام لو انت من الناس اللي بتغير في الكابلات كتير، بالاخص لو الشاشه كانت متعلقه على الحائط. ده غير طبعا مدخل كابل لان للانترنت، ومخرج صوت بصري اوبتيكال في ظهر الشاشة، وده بتستفيد منه برضو في انك توصل المسرح المنزلي بالشاشة لو كان الموديل بتاع المسرح المنزلي قديم شوية وما فيهوش مدخل HDMI. لكن طبعا توصيل المسرح المنزلي من مدخل ال HDMI بيكون احسن كجودة صوت، وكمان بيخليك تستمتع بخاصية CEC اللي بتخليك تتحكم في المسرح المنزلي من ريموت التلفزيون. بالإضافة لأن الشاشتين فيهم واي فاي إصدار 5 وبلوتوث إصدار 5. لكن الغريب إن هم شالوا من موديل السنة دي مدخل الكومبوزيت إن أو الأوديو فيديو اللي كان موجود في موديل السنة اللي فاتت، ويمكن ده بسبب إنه خلاص في 2021 أصبح استخدامه نادر جدا، ومش هتحتاجه إلا في حالة إنك يكون عندك جهاز قديم قوي زي الفيديو أو السماعات القديمة، ولكن هو اختلاف واجب ذكره برضه. طيب ممتاز جدا، ده كان بالنسبة للاختلافات على مستوى التصميم الخارجي ومداخل الوصلات. أما الاختلافات على مستوى جودة الصورة ونظام التشغيل والمعالج أو السوفت وير والبروسيسور، فموديل UP81 اتغير كليا عن موديل السنة اللي فاتت، بمعنى إنه بيجي بالمعالج الجديد ال A5AI بروسيسور 4K، وهو أحدث طبعا من المعالج اللي فيه UN7440 كواد كور بروسيسور 4K، وهو معالج رباعي النواة برضه، لكنه بيقدم مميزات كتير على مستوى جودة الصورة، زي إنه قدرته بقت أعلى في إنه يشيل النويز أو الضوضاء اللي في صورة الفيديو، ومعالجته للألوان بقت أحسن، فالألوان بقت أزهى وحيوية أكتر، والكونتراست يعني التباين وشدة وضوح التفاصيل في الصورة ونقائها بقى أعلى، وجودة الصورة بشكل عام بقت أحسن من قبل كده. بالإضافة كمان لأن قوته كمعالج بيعمل أب سكيل للمحتوى الفول HD أو اللي دقته أقل من 4K بقت أحسن، فبالتالي لما تشغل عليها محتوى فول HD زي اللي بنشوفه من أغلب قنوات القمر الصناعي، فأكيد هتلاقي الصورة بقت أحسن من قبل كده. والتحسينات دي مش بس على مستوى الصورة ولكن كمان على مستوى الصوت، فهتلاقي برضو ان المعالج الجديد قدرته بقت احسن في انه يسمعك صوت محيطي سراوند علشان تعيش تجربة مشاهدة افضل من قبل كده. لكن الشاشتين UP81 و UN7440 زي بعض في انهم بمعدل تحديث 50 هرتز، وفي بعض الدول بيكونوا 60 هرتز، وبيدعموا HDR10 Pro، لكن الفئة دي من الشاشات لا تدعم الدولبي فيجن. ولو بتفكر تستخدمهم مع بلاي ستيشن 5 او اكس بوكس سيريس اكس فهم هيشتغلوا طبعا، ولكن هيبقى في حدود امكانياتهم، يعني هتلعب 4K at 60 فريم بير سكند بس، فمش هتقدر تستفيد من كل مميزات البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس سيريس اكس. اما على مستوى السوفت وير فالشاشه بتيجي بنظام تشغيل ويب او اس اصدار 6، وهو احدث اصدار واللي حصلت فيه تغييرات جذريه عن اصدار ويب او اس 5 الموجود في UN7440 على مستوى التصميم وواجهه المستخدم. ويمكن اللي هيلاحظ اكتر التغييرات دي اللي اتعامل مع شاشه LG قبل كده، فدلوقتي الوصول للمحتوى اللي بتحب تشوفه بقى اسهل، كمان الطريقه اللي الذكاء الصناعي بيعرض لك بيها تفضيلات للمحتوى اللي ممكن انك تحب تتفرج عليه بناء على الحاجات اللي انت بتشوفها بقت احسن. بالنسبة للجيمرز ومحبين الألعاب هيتبسطوا جدا برضو من خاصية الجيم اوبتمايزر الجديدة اللي تم فيها تجميع كل المعلومات الخاصة باللعب، زي التحكم في انك تفتح وتقفل ال VRR واختيار افضل اعدادات للصورة حسب نوع اللعبة اللي انت بتلعبها، او التحكم في انك تفتح وتقفل ال AMD FreeSync وال G-Sync. لكن الخاصيتين دول تحديدا موجودين في الشاشات اللي من الفئة الأعلى، ومميزات تانية كتير هتكلم عنها بعد كده في فيديوهات تانية، بالإضافة لخاصية ال ALLM أو ال Auto Low Latency Mode، وهتستفيد منها في انك لما بتفتح البلاي ستيشن او الاكس بوكس فالشاشة بتدخل اوتوماتيك على الجيم مود علشان تاخد افضل اداء من الشاشة وانت بتلعب. مش بس كده، لا كمان الريموت الماجيك المشهورة بيه LG تصميمه اتغير وبقى وزنه اخف والخامات المستخدمة فيه احسن، وتم اضافة زراير مختصرة للاوامر الصوتية من خلال جوجل اسيستنت وامازون اليكسا، وهم بالمناسبة لسه ما اشتغلوش بشكل فعلي في مصر تحديدا وقت نشر الفيديو لانهم في انتظار بعض الموافقات الامنية، ولكن مفترض ان هم يشتغلوا قريب جدا. وده طبعا بالاضافه للمميزات اللي كانت موجوده في شاشه السنه اللي فاتت UN7440 زي وضع الالعاب HGIG ومنبه الرياضه اللي بتقدر من خلاله انك تضيف الفرق اللي بتحبها، ويبتدي يجيلك اشعارات اول ما ماتشاتهم تبدا او لو جابوا جون او جه فيهم جون، وجداول المباريات بتاعتهم. وهو طبعا بيشتغل على الفرق العالميه، ويا ريت لو LG تبتدي تضيف لي الفرق المحليه زي الاهلي والزمالك وكده. في برضو كمان خاصيه انك تقدر تضيف سماعتين بلوتوث علشان يديلك صوت سراوند اكتر، وهي طبعا مش بتديلك صوت 4.1 او 5.1 زي المسرح المنزلي، ولكن بتعمل نوع من توزيع الصوت في المكان لتجربة مشاهدة افضل.
وعلى مستوى جودة الصوت فالشاشتين زي بعض في انهم سماعات 20 واط، 2 قناة بقوة 10 واط لكل قناة، فمفيش فرق في قوة السماعات، لكن الفرق هيكون في جودة الصوت الأفضل بشكل بسيط في اليو بي 81 بسبب المعالج الجديد ومعالجته الأفضل للصوت. فبصراحة في كمية مميزات كتير في موديل 2021 اليو بي 81 بتميزه على موديل السنة اللي فاتت اليو ان 7440، وما قدرتش برضو ان اقولها كلها في الفيديو. فاكتب لي في التعليقات رأيك، هل المميزات دي تستاهل فعلا الفلوس الزيادة ولا لا؟ ودلوقتي تقدر تشوف فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك، وفي النهاية ما تنساش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.